خل افهمك. ايناس. ليش ما قلت لي؟ ما واثق بيا؟ الآمر قال ممنوع أحد يعرف، ما أقدر أكسر كلامه. بعدين بيني وبينك تشوف ايش راح تحزنين عليه لو لا. لا حزنت عليك ولا شيء، الموضوع كله مسألة ثقة. ليش تكذبين؟ ما شفتي شلون تبكين علي؟ كنت غلطانة. غلطانة ها؟ خلاص سماح. بس انت ليش زعلتي بس علي؟ ليش ما زعلتي على الآمر؟ انت اللي تهمني مو الآمر. الله، هذا الكلام الحلو. شرفك خلينا بهذا المود. انت ما تعرف اللي مر علي. انت رحت مني والدنيا اسودت بعيني، وبعد ما صحيت من الضربة الأولى تجيني الثانية، صار ما ادري روحي. الله يرحمه. أحس روحي أنا السبب بموتة سرمد. لا تقول هيك، انت ما لك علاقة، هو اللي ما كان حريص الله يرحمه. أنا حكيت وياه قبل وكنا شاكين بجبار، بس مع الأسف راح من ورايا وقابله وغدر بي. لا هو مو راح من وراك، بس كان يخاف عليك حتى لا تنحطين بموقف يأذيك. لهذا السبب ما انطاك خبر. هذا سرمد اللي أنا أعرفه. أعرف. ستي بعدي زعلانة علي؟